بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل جهاز انذار بسيط جدا من حاجات متوفرة في البيت. اول حاجة بطارية فيها سالب وموجب بتاعة التليفون، وفاصل، وجرس. جرس دوت من بتاع منبه خلعينه منه منبه اللي هو عادي، يعني منبه عادي بيطلع منه الجرس ده. والقطعة المهمة بقى الحتة الورق ده مغلف. اهم حاجة يكون ورق قوي، يعني فيه قوة ارتداد، لما تتني كده على بعضها ترتد تاني. وكمان بنزود الارتداد دوت بان احنا بنحط 3 سوست دول ومسدس الشمع وبنلزقها، بس تكون سوست ضعيفة وما تلمسش. وهنلزق عليه طبعا الورق اللي انتوا شايفينه ده، الورق القصدير الالومنيوم، عشان بيوصل للكهرباء. فاحنا لما نيجي هنعمل بقى دايرة بسيطة خالص ما بين التلاتة دولت. ده هتتحط الورقة ديت البسيطة ديت اللي هي ورق، لازم يكون ورق قوي زي ده كده، يعني متغلفة او ورقة بلاستيك بحيث ان هي تتني ترجع تاني. ومع عليها ورقة قصدير من الحتة المتنية من جوه ملزوقة، واليمة التانية ديت ملزوقة. وعشان ونزود قوة الارتداد بتاعتها نحط التلات سوست دولت بمسدس الشمع، الزقة تبقى قوية كده. اهم حاجة منخليش الورق القصدير يلمس التلات سوست دولت. بسيطة يعني. هنجيب البطارية، هنجيب السالب منها، الموجب والسالب. السالب هناخد منه طرف مباشر على الموتور اللي هو بتاع المنبه، والموجب هناخد طرف منه مباشر على الدواسة اللي احنا هنستخدمها قدام الباب، على الدواسة اللي هي تحت اللي هي على الباب. وعايز اقول لو محدش عنده الموتور دوت مش عارف يلاقيه، ممكن يجيب باظ عادي خالص زي ده كده، هيعمل صفارة بدل الجرس ده، بس الجرس دوت احسن واقوى. وبعد كده هنروح هنوصل قلنا الطرف الموجب على الدواسة مباشر اهو، على الدواسة مباشر من البطارية للموجب، والسالب من السالب للموتور، والموتور اتفرق الطرف التاني من الموتور على الدواسة. وهنعمل بعد كده فاصل هنا في النص كده عشان نبقى نطفي ونقيد منه. وهنجمع كل ده في العلبة ديت. اهم حاجة نجيب الورق اللي احنا قلنا عليها ديت اللي هي بتاعت الدواسة، لانها كل الاعتماد عليها، كل دوت موجود وسهل. هنعمل تجربة دلوقتي. الدواسة دي هتتحط، الورق دي هتتحط تحت الدواسة بتاعت الباب كده. لما حد مثلا هي هتبقى لحد كده، هتبقى مش موصلة. اول ما حد يجي يدوس على الدواسة بتاعت الباب ويدوس، هروح عامل جهاز انذار. طبعا السلك ده احنا بنطوله على قد ما نقدر، نحطه في اي حته احنا قاعدين فيها في الشقه. السلك الطويل ده ممكن نطوله لحد اي حته في الشقه، ممكن نحطه ورا الباب على طول. هنعمل تجربه برضو كمان دلوقتي عشان نتاكد ان ديت الدواسه ما بتخليهاش تلمس السالب والموجب. كده هنعمل تجربه عمليه اهي. دي الدواسه اللي احنا هنحطها قدام الباب، وديت الورقه اللي احنا عملناها هنحطها تحتها اهي. هنحط الدواسه على الورقه، مفيش اي حاجه. مثلا انا داخل الشقه مثلا هدوس طبعا على الدواسه دي، هيروح الجرس هيروح الجرس ضرب. ثم اي حد واقف على الدواسه الجرس تاني ضرب، هيشيل رجله ويمشي الجرس تاني. اي حد هيحاول يفتح الباب بتاع الشقه ويدوس على الدواسه دي، الجرس هيضرب. طبعا مش باين خالص، كأن مفيش حاجه محطوطه. كده احنا جمعنا الجرس. كده جمعنا الجرس في العلبه دي وعملنا له الفاصل. وهنعمل برضو تجربة عملية. الدواسة اهي قدام الشقة، أي حد هيدوس عليها هيدوس. بقول إن السلك ده احنا بنمده على قد ما نقدر، بنحطه في الجرس في أي مكان. وأول حاجة لازم نكون متأكدين إن الورقة ديت قوية في الارتداد. دي تاني حاجة.
وبعد كده لو اللي ما عندوش موتور يستخدم الباص ده، هيبقى برضه بس هيبقى مش قوي زي الجرس ده. والسلك اللي بنطوله على قد ما نقدر بقى، مش بنحطه ورا باب الشقه على طول، او مثلا بنحطه بنحطه مثلا في غرفه المعيشه، في غرفه النوم، زي ما احنا عاوزين. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. ارجو تعملوا لي لايك، لان ده اول فيديو اعمله.